احلى حلويات ممكن تعمليها في حياتك هي الجلاش بالكريمه، سهله وسريعه بسيطه، مش هتاخد ولا وقت ولا مجهود. نبدا الفيديو بتاعنا على طول، وذكر النهارده هيكون اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. طول الفيديو تقولي اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بصوا بقى ما شاء الله الخرطه طالعه مظبوطه جدا ومورقه جدا وطعمها خرافي. اول ما تبداي كده وتقولي بسم الله، على طول حطي كوبايه ونص من السكر، عليهم كوبايه وربع من الميه، الميه عاديه جدا من الحنفيه، والسكر زي ما انتم شايفين حبيبات عشان نعمل الشربات. رفعت بقى الجمال الحلو، الحاجات الحلوه ديت على نار عاليه لحد ما يبدا ان هو يغلي كويس جدا معايا، لحد بقى ما يغلي كده اهو. هنبدا نعمل الكريمه كده على طول، وخليكي سريعه. كوبايتين من الحليب، والحليب طبعا تكوني غلياه لو ما كانش حليب مغلف. وهنزل على طول على كوبايتين الحليب بمعلقتين كبار من السكر الحبيبات، وعليهم 3 معالق من النشا. طبعا انتوا عارفين ان النشا او الكاستر على كل كوبايه بتكون معلقه هرميه كده، بس احنا عايزين ال الكريمه دي لحد ما مش كريميه بزياده، عايزينها تقيله سنه عشان تبدا انها تمسك فيها. فعشان كده كوبايتين الحليب عليهم 3 معالق كبار من النشا. قلبي بقى كده اهو بمضرب يدوي كده اهو كويس جدا، وتاكدي تماما ان النشا بقت تمام. رفعتها على النار واستمريت في التقليب، والنار هنا كانت وسط، ممكن كمان توطيها. رشة فانيليا بس صغيرة، وأول ما يتقل ويبدأ يغلي كده وكده يبقى الكريمة بتاعتك تمام. بص بقى الشربات بتاعي بدأ يغلي اهو، وطيت عليه خالص عصرة نص ليمونة ورشة صغيرة على طرف المعلقة من الفانيليا الخام أو كيس من الفانيليا عشان يفحفح لك الدنيا. هسيب الشربات قد ايه؟ هسيبه بعد ما بوطي عليه 10 دقايق بالظبط. العشر دقايق دي بقى هتخليه يتقل معايا، وعايزاه يكون بارد. بعد العشر دقايق هركنه بقى كده اهو على جنب، وهنشوف هنعمل بيه ايه. دي صينيه مقاس 26، فردت بقى صينيه الجلاش بتاعتي الحلوه كده زي ما انتم شايفين. وهبدا على طول ان انا اعمل بالسكينه، اقطعه بالسكينه كده داير ما يدور بسرعه. وهركن بقى كل الحواف اللي طالعه ديت من الجلاش على جنب. طبعا احنا مش هنرميها، احنا هنستخدمها بس بعد شويه. بصي بتتنيها بقى كده اهو كده تمام، والدايره طلعت مظبوطه جدا كده تمام. جهزي بقى كوبايه الا ربع من السمن. طبعا ما يفضلش ابدا تستخدمي الزبده وتسيحيها كده على النار وتستخدميها، لان الزبده كده هتبدا انها تسخن بزياده، فهتعمل نقط سودا كده اللي هي المرته بتاعه الزبده. فانتي لا نص زيت ونص سمن الا حاجه بسيطه، لا زيت بس لا سمن بس طبعا يفضل ان هي تستخدمي السمن بس. بصوا بقى كل راق من الجلاش الحلو بتاعي ده حطيت ما بين كل واحده والتانيه دهنه فرشه كده حلوه محترمه من السمن بتاعي. هنا بقى تقلبي على طول كده اهو الكريمه بتاعتك بالمضرب. طبعا هي لسه ما بردتش، لسه سخنه، وعادي جدا انك تحطيها وهي سخنه. انزلي بقى في النص كده وكده، تقريبا انا عملت نص الكميه بتاعه الجلاش بتاعتي. وهبدأ بقى ان انا على طول اقول بسم الله وافردها كده. اهم حاجة ما تجيبيش الكريمة ديت على حواف الصينية بتاعتك، علشان الكريمة بتاعتك ما تتحرقش معاكي وهي في الفرن. هنا بقى اي قصاقيس كده هو او اي بواقي من الجلاش الحواف اللي احنا قطعناها هنبدأ ان احنا نحطها. ما تقليش الطبقة قوي، وكل حاجة اهم حاجة بس ان انتي تدهني كل شوية شوية حلوين كده هم من الفرشة. انا بستخدم لصينيه الجلاش كوبايه الا ربع من السمن، بيطلع مورق وخرافي سواء بالكريمه او بالمكسرات. هبدا بقى اقول بسم الله واحط كده اهو زي ما انتم شايفين كل راق زي التاني بالظبط. الخطوه بقى الاخر ورقتين مش هندهنهم سمن لحد ما نقطع الجلاش. طبعا الجلاش انتوا عارفين ان احنا ما ينفعش ان احنا ندخله الفرن من غير ما يبقى مظبوط كده هو متقطع معايا عشان ما يتكسرش. طرف بقى السكينه وتكون سكينه ماشيه كده، وقولي بسم الله وطرفها. بصوا انا مش بميل السكينه جامد على الصينيه بتاعتي كلها، علشان كل قطعه تتقطع بقطعتها، والكريمه بتاعتي ما تبقاش تطلع كده هو بره الخرط بتاعتي زي ما انتم شايفين. طبعا اخر طبقتين زي ما قلت لكم ما كنتش دهناهم علشان ابدا اعرف ان انا اقطعهم بسهوله. وبعد كده حطيت بقيه السمنه على الوش بتاعي. ادي بعد 10 دقايق، هو دلوقتي مش هتلاقوه تقيل بنسبه كبيره. انا هصبر بس عليه لما يبرد خالص الشربات. انا حطيته في الطبق ده وحطيته في الفريزر عشان ينجز معايا، ويبدا ان هو يبرد خالص كده ويتقل. هو على فكره قوامه تقيل. حطي بقى كده هو على الجلاش بتاعك الحلو ده. ما تنسيش ذكر النهارده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد.